أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور ألا يعلم من خلقه وهو اللطيف الخبير هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور آمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتب ونفور أفمن يمشي مكبا على وجهه يهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون قل هو الذي ذراكم في الأرض وإليه تحشرون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين صدق الله العظيم कुरान मजीद की ये सूरत मुबारक 29वें पारे की सबसे पहली सूरत है जिसे सूरतुल मुल्क कहा जाता है। इस सूरत की बहुत फ़ज़ाइल वारिद हुए हैं। सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि जो शख्स इस सूरत को रोज़ाना सोने से पहले पढ़ने का अहतमाम करेगा अल्लाह ताला उसे अज़ाब क़ब्र से निजात अता फ़रमाएंगे। बल्कि हदीस पाक में आता है
کہ آخرت کے میدان میں جب انسان اللہ کے سامنے پیش ہوگا، اگر اسے اس کی کسی بدعملی کی وجہ سے جہنم کی طرف پھینکا جانے کا فیصلہ ہو چکا ہوگا، تو اگر وہ شخص سورۃ ملک کا اہتمام پڑھتا ہو تو یہ سورت اللہ کے سامنے جھگڑا کرے گی کہ اے مالک الملک، یہ شخص روزانہ مجھے پڑھنے کا اہتمام کرتا تھا، یا تو اس کی بخشش فرما ورنہ مجھے اپنی اس پاک کتاب قرآن مجید سے نکال دے۔ اللہ تعالیٰ اس کی سفارش کو قبول فرمائیں گے اور اس کے پڑھنے والے کی بخشش فرما دیں گے۔ اس لیے ہر مسلمان کو روزانہ رات کو سونے سے پہلے اس سورت کے پڑھنے کا اہتمام کرنا چاہیے تاکہ عذاب قبر سے نجات حاصل ہو سکے اور آخرت کے اندر سرخروئی نصیب ہو۔ اس کے ساتھ ساتھ انسان فرائض کا بھی اہتمام رکھے، وہ تو بہت ہی زیادہ ضروری ہے۔ اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔